السلام عليكم. لاباس؟ جبت لكم اليوم ورقه واحده اخرى نهضروا عليها، بصح هاد الورقه ماشي بروبليم، هذا خبر شباب. انا عرفت بلي كاين متوسطه في الجزائر داروا امتحان، الامتحانات على المتوسطه داروا موضوع الحلقه اللي كنت انا درتها على عشت وشفت تاع فري فاير، تاع الجون هذاك اللي خرج يتلاقى مع سيد اللي لعب معاه الجو فري فاير ومات وقتلوه يعني، ومات ولقاو الكور تاعو بعد اكثر من سنه و7 اشهر. يعني كنت بعتوا الحلقه اللي يعرفها اللي ما يعرفهاش يقدر يشوفها في اليوتيوب، تاع خطر الالعاب الالكترونيه على ولادنا وعلى الغرباء اللي كاينين في غرف الدردجه. انا جو سوي تري سوربري دابخوندر كو الموضوع هذا داروه بذكاء كبير، وهنا تحيه كبيره للاساتذه اللي هنا يبينوا كيفاش يقولوا، يبينوا الذكاء في التربيه، يعني حتى التربيه فيها ذكاء. وهنا المعلمين مادام اختاروا هذا الموضوع ماشي باسكو انا اللي درته، انا سام في انورميمون بليزير ليا وللشروق، بصح ماشي غير هكذا. شوف المعلم كيفاش حاول يوصل الفكره، لانه الحلقه اللي درناها اكيد الصدى تاعها وصل للاباء البالغين. الدراري صغار يقول لك انا نلعب برك، بصح الاباء والاولياء والاساتذه الاطباء على مختلف مهنهم يعرفوا الخطر تاع الالعاب الالكترونيه على اولادنا. واش يديروا؟ داروه لهم في موضوع دراسي، في موضوع اختباري بذكاء جيد جدا. دونك نقرا لكم برك الباراغراف اللي داروه. راهم يقولوا هنا bon composition du premier trimestre، يحسر شحال اللي ما قريتش السوجي تاع قرايه. Un jeune de 18 ans a été retrouvé mort ce mardi dans la région de Bertouta, à la périphérie d'Alger, après avoir disparu pendant 13 mois. L'enquête révèle que son enlèvement serait lié à un contact qu'il avait établi avec un homme via le célèbre jeu en ligne Free Fire. On va détailler l'examen. L'interviewé lors d'une émission de Chorouk TV, le père de la victime, révèle qu'il y a quelques jours, son fils avait commencé à échanger avec un homme plus âgé qu'il avait rencontré dans une salle de jeu virtuelle. يعني exactement نفس المعطيات اللي مديناها الى غير ذلك من l'examen. On بعد على fin يقولوا depuis cette nuit là il n'a plus donné de nouvelles jusqu'à ce que son corps soit retrouvé dans les jours qui ont suivi la diffusion de l'émission. هذا امتحان ذكي جدا. وهنا نشوفوا كيفاش البرامج الاجتماعيه من ذاك تعرض المشكل، بصح البرامج الاجتماعيه بدون هذا التلاحم اللي كان بين المؤسسات الاخرى تضمن فعلا نتيجه ايجابيه للمجتمع. وصافي بليزير يعني، ولا فريمون صافي بليزير. السلام عليكم.